تعودنا إنه الأكبر منا يختلفوا ويتفرقوا، خلينا نحن الأصغر منهم نتحد ونجتمع بلبنان واحد. بدنا نحلم وبدنا نحقق أحلامنا. تتشاركونا حل واحد، بتلاقونا ب1 شباط على ال Forum de Beyrouth. One voice, one message, one Lebanon.